إلى كل من يحاول يستفز الشعب العراقي. ومن الناصرية الفيحاء بأبسط ما قدم مجموعة من المنشدين الحسينيين، وها هنا نقول: أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار، صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. بزمن الدول لا يذبلك دار، حجة تبني ميناء بعد صاير بالانباء، حجة تبني ميناء بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. ابن ما بنيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. ابن ما بنيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. القرعة بشعر اختها تظن تتواهى بتها، القرعة بشعر اختها تظن تتواهى بتها. زيناك مثل زيان الابرار، زيناك مثل زيان الابرار. صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد شاكر العبودي وسلام القيسي. تبني ميناء بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. زعمك توك بدرع الجزيرة، قبل ليش داشتك جفك قصيرة. زعمك توك بدرع الجزيرة، قبل ليش داشتك جفك قصيرة. اوقف باوع وزيع عراق ومش بحرين، اوقف باوع وزيع عراق ومش بحرين. واذا قمنا وعلي نسويها طشار، واذا قمنا وعلي نسويها طشار. صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار. حجة تبني ميناء بعد صاير بالانباء، حجة تبني ميناء بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. ما اهتز ولك ما طيح بساع، مثل عرض اختي تدري بشارب القاع. ما اهتز ولك ما طيح بساع، مثل عرض اختي تدري بشارب القاع. لما جيت على قاعي زعل شفت الرفاعي، لما جيت على قاعي زعل شفت الرفاعي. قاموا حضرت للجيش ذيقا، قاموا حضرت للجيش ذيقا. صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب بدار، وبزمن الدول لا يذبلك دار. حجة تبني ميناء بعد صاير مونتيل مرتضى الزهيري. بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. مجدك على البصرة وشعرها، وقبل ترجف الاول مرق ذكرها. تمديتك على البصرة وشعرها، وقبل ترجف الاول مرق ذكرها. تمديتك عليها وعلو نسمع بجيها، تمديتك عليها وعلو نسمع بجيها. عشان ناخذ كويتك لاهل الانبار، عشان ناخذ كويتك لاهل الانبار. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. الهندسة الصوتية سلوان الناصري. سلوان الناصري. كلمات المبدع علي الشريفي، أداء.